مساء الخير أصدقائي الأعزاء. الجو شتاء الآن، شديدة البرودة جيد جدا هذا اليوم. ربنا يستر بقى وإيه، ربنا يستر وما تشتيش يعني إيه كتير أوي النهاردة. قلت أصور لكم هذا المنظر والبحر الجميل. كيف الحال؟ لايك بقى وسبسكرايب بقى، شجعوني يا جماعة أكبر القناة بتاعتي. جو ممتع قوي. عمالة تشتي ايه. أراكم قريبا إن شاء الله في فيديوهات الأيام الجاية إن شاء الله. اليومين دول مشغول قوي، بس ربنا يسهل اليومين الجايين دول نعملوا فيديوهات. شجعوني بقى واعملوا لي سبسكرايب ولايك بقى وكده، يعني ظبطوني. يلا مع السلامة، ليلة سعيدة لكم. بونيتا. شاو شاو شاو.